كليا مليح ونحطوه في الحوش، منها ونس منها يعس، وهذا ما كان، وحنا نعسو عليه وربي يعس علينا بكل، وربي يحفظنا بكل. هذا ما كان. لوكي هاي عندك ساعة من اللي جيت، même pas ساعة، 10 دقايق. اي لوكي تفهم الهضرة؟ هيا bien، انا دور هنا. اي لوكي لوكي اي لوكي، انا سموني عمو جمال، دبر راسك، هاك تعيش معايا الوقت اللي لازم ان شاء الله. لوكي او صحيت.